السلام عليكم. اليوم غادي نديرو الديفينيسيون ديال لا كوب سامبل. Alors, une coupe ou vue en coupe est une représentation permettant une meilleure définition et une compréhension plus aisée des formes intérieures d'un ou plusieurs composants. يعني كيقول لك ان لا كوب هي واحد التقطيعة ديال واحد الجسم، ان كور، pour bien le détailler باش نشوفو لي كومبوزون ديالو intérieur. يعني كنضطرو نديرو الديسان ديال هاد الجسم هو مقطع، ولكن خصنا نعرفو انه كاين مجموعة ديال لي باز، مجموعة ديال لي ريغل، مجموعة ديال القواعد اللي خصنا نحترموهم في هاد لاكوب. Exemple, supposons que l'on veut dessiner la pièce ci-dessus en mettant en valeur la forme à l'intérieur. يعني أن الإنسان اللي كيشوف هاد لو كور ولا الجسم من هنا خصو ييماجيني أنه كاين اون ترو هنايا، وتقدر تكون اون بتيت ترو هنا. يعني كيفاش غادي نديرو الديسان ديال هاد لو كور en vue de face bien sûr، en vue de face. كيفاش غادي نديزينيوه؟ غنديرو كأننا قطعناه بواحد لام دو سي، واحد المنشار. On imagine que la pièce est coupée en deux suivant le plan de coupe. هذا هو لو بلان، عقلوا عليه. هاد لو بلان يمكن نسميو اي حاجه، ا ولا بي ولا سي. غير هو خصنا نشوفو ديما الفي دو فاس. يعني غادي يكون عندنا واحد دو فلاش من هنا وفلاش من هنا اللي كيكون من الغوش فيغ لا دروات. عندنا لو بلان دو كوب. فوالا، ديما لا في دو فاس كنانيوغيو هاد لا في، كنحيدوها، نتجاهلوها، وكنبقاو مركزين غير على هاد لا في. يعني هنا بحال الشكل غادي يكون ديسان اون في دو فاس، وغادي يكونوا هنا واحد لي زاشور اللي كنسميوهم لي زاشور. لي زاشور كيكونوا انكليني ب 45 دوغري، غادي نشوفوهم من بعد. لي زاشور كيعنيو ان كاين هنا واحد تقطع ولا كوبور. On le dessine, on assure les zones qui ont été coupées. يعني كاع لي زون qui ont été occupées كنقطعوهم كنرسموهم اون فورم دي زاشور. اما لي زون qui n'ont pas été coupées ما كنديروش ليهم لي زاشور. نشوفوا لا في فينال اللي غادي نرسمو حنا في الديسان. يعني ديما عندنا لوبسيرفاتور هو هذا الفي د فاس. اذا الشيما غتكون بحال هكا، غيكون عندنا تري كونتيني، تري كونتيني، تري كونتيني، وغيكون عندنا لي زاشور انكليني با 45 دوغري، يكونوا اون باراليل بيان سور. اذا هي هذه الفي دو كوب. Il est nécessaire d'indiquer sur une autre vue de la pièce la position de plan de coupe. On fait cela avec un trait, désolé, d'axe dont les extrémités sont des traits forts. Pour indiquer la partie qui sera désignée, la dessinée ainsi que la direction selon laquelle on observe. دابا هنا خصنا نشوفوا هاد الفلاش اش كيعني. هاد الفلاش وهذا هي لا كوب، او ميم طون كيعني لينا لوبسيرفاسيون، لو سونس دوبسيرفاسيون. يعني كنشوف من الغوش للدروات. يقدر يكون هاد الفلاش بحال هكا العكس. اذا هذا كيعني انني كنشوف من الدروات للغوش، وبيان سور الا قلبت هذا راه كنقلب هذا كذلك. اونفان اش يمكن لينا نديرو، كنزيدو لا نومونكلاتور ديال لا كوب ا. فوالا،
A, A. Enfin, pour lier le plan de coupe et la vue correspondante, on place une lettre sur chaque flèche et on les utilise également pour nommer la vue en coupe. A A كنزيدو هنا الفوق الاسم ديالها bien sûr. coupe AA. نشوفو premier exercice هنا. يعني هنا كنشوف يعني هذه هي الفيو دو فاس، يعني كنشوف من هنا. اذا غادي يبان لي هاد ليسكاليي، وغادي يبان لي لي زاشيو، وغادي يبان لي هاد السيركل. اذا فينا هو؟ واش الان نورمالمون نو، خص يبان لينا هاد ليسكاليي. Non, non, c'est le 3. C'est le quatrième, désolé. Mhm. Deuxième question. B, B, c'est-à-dire أني كنشوف هادي هي الفيو دو فاس. B, B هادي هي الفيو دو فاس. إذا اش غادي يبان ليا؟ واش هدا واش هدا هدا؟ نورمالمون غادي يكون هو الآن. 3 غادي نشوف يعني الفيو دو فاس غتكون هي هادي. يعني واش غادي يكون هاد لو كور؟ نو. واش هذا؟ نو. واش هذا؟ نو. اذا غادي يكون هو هذا. ديزولي. وهذا علاش؟ حيت شفنا من لاغيير غادي يكون عندنا وهذا. يعني شنو اللي انيغينا، شنو اللي تجاهلنا هو هذا. يعني غادي يكون عندنا هذه هي ليماج كوريسبوندونت. بالنسبه لهاد لا فيغور غادي يكون عندنا كذلك من هنا. اذا واش نشوفو؟ جو بونس 3. Ouais, c'est vrai. بالنسبة لهنا مهم. c'est vrai. Et عندكم ensemble ديال les exercices corrigés bien sûr اللي غادي تشوفوهم وغادي كومسا تفهموا مزيان الكور. Très bien.